في عالم ألعاب الرعب لا توجد صدفة عابرة، بل هناك حقائق تدفن بانتظار من ينبش عنها. اليوم نحن بصدد كشف النقاب عن أخطر تستر بيولوجي في تاريخ شركة كابكوم. لماذا اختار المخرج تاريخ 27 من فبراير لإطلاق لعبة Resident Evil 9 ريكويم؟ ولماذا استخدمت كلمة تتجلى لوصف فيروس ليون؟ وكيف أنه له علاقة بموت إليسا أشكروفت؟ إن الإجابة لا تكمن في سطور البرمجة، بل في أرشيف الصحافة الدامي، وفي أحداث واقعية هزت كوكبنا في نفس هذا التاريخ. 27 عام مضت منذ دمار مدينة راكو، هو ذات الرقم الذي يمثل في وعينا الجماعي نادي 27، ذلك النادي المشؤوم الذي يضم أساطير رحلوا وهم في قمة مجدهم. هل تخطط كابكوم لضم ليون كندي لهذا النادي؟ طبعا هذه مجرد توقعات بخصوص الفيديو اللي نزل من فترة عن Resident Evil 9 ريكويم. إن الرقم 27 يرمز في علم الأرقام إلى الإتمام والخاتم، وبعد عقود من ملاحقة السراب يبدو أن الرحلة التي بدأت عام 98 ستصل إلى سطرها الأخير. ليون كندي ليس مجرد بطل، بل هو عينة بيولوجية نضجت على مدار 27 عاما، وما نراه الآن هو التجلي النهائي لفيروس LBAS ألبس. في الحدث الرسمي لريزيدنت إيفل 9 أكدت كابكوم أو المخرج كانزاكي حقيقة صادمة: الصحفية الشهيرة إليسا أشكروفت فارقت الحياة منذ 8 سنوات، وتحديدا في عام 2018. ولكن لماذا الآن؟ ولماذا تم ربط موتها ببطولة ابنتها جريس؟ إن إليسا لم تكن مجرد ناجية من راكون سيتي. الصحافة هي العدو الأول للمنظمات، وموت إليسا كان محاولة بائسة لإغلاق ملف ليون كندي للأبد. وعلى فكرة، جريس أشكروفت لا تلاحق قتلت والدتها فحسب. لو نغوص في التاريخ الواقعي نلاقي أن 27 من فبراير، ألا وهو تاريخ صدور لعبة Resident Evil 9 بشهر رمضان تاريخ 27 فبراير، هو تاريخ محمل بالدلالات المرعبة في هذا اليوم وفي هذا التاريخ بالذات. من عام 1933 احترق البرلمان الألماني، وهو الحدث استخدم لإعلان حالة الطوارئ وقمع الحريات الصحافية تماما، كما أخرس صوت إليسا أشكروفت بسلسلة Resident Evil. وفي نفس التاريخ من عام 2010 ضرب زلزال تشيلي العظيم الأرض بقوة هائلة، وكأن الطبيعة تحتاج هذا التاريخ فعلا. والأكثر رعبا أنه في 27 من فبراير لعام 2020 سجلت دول كبرى أولى إصابتها بالوباء الذي غير وجه العالم. كابكوم تقتبس من ألم الواقع لتصنع رعبها، وتختار يوم إسكات الحقيقة الواقعي ليكون يوم تجليها في اللعبة، وتحديدا بين ليون وإليسا الصحافية أشكروفت. ترى هذا مو صدفة، ما حطت تاريخ مثل هذا التاريخ شركة كابكوم لو هي تلمح أنه تاريخ مر بأشياء كثير مرعبة وصادمة، وصارت ترى بعالمنا الواقعي، فقاعدين يربطون الأمور ببعضها. فاللعبة راح تكون فيها رعب، وأنا متأكد راح نشهد موت شخصية مهمة، وبالنسبة لي أشوف إنها إيدا وونغ. بالنظر إلى التقنيات البصرية الحديثة، وخاصة ملامح مؤدية الوجه ليندا روز، نجد دقة لا تخدم الجمال بقدر ما تخدم الرعب البيولوجي. إن التعب الظاهر في عيني جريس والتجاعيد الطفيفة التي بدأت تغزو ملامح ليون في أفلام الكرتون السينمائية ليست مجرد رسوم عابرة، إنها آثار فيروس ألبس الذي يعيد هيكلة الجينات من الداخل. وفعلا إليسا أشكروفت هذه التغيرات في تقاريرها السرية، واليوم نشوف النتائج تتجلى أمامنا. نحن لا ننظر إلى وجوه بشرية، بل إلى جبهات قتال جينية تخاض تحت الجلد.
يوم الحساب القادم، إن الخيوط قد اكتملت. الرقم التاريخ مأساة إليسا ومصير ليون المجهول في 27 من فبراير عام 2026 لن يكون مجرد إطلاق للعبة جديدة، بل سيكون مواجهة مع الحقيقة التي ظلت مدفونة ل3 عقود. إليسا أشكروفت ماتت لكي تعيش هذه الحقيقة، وليون كندي صمد لكي نرى تجليها النهائي. استعدوا، فالحقيقة قادمة ولا مفر من مواجهة القدر. إصابة ليون بفيروس ألبس تسببت في مقتل إليسا أشكروفت. مو صدفة، ظهرت تلميحات من الجزء 6 و7 عن إليسا، وإنها كانت تسوي تقرير صحفي عن الناجين من حادثة راكون سيتي، ومن ضمنهم ليون كندي. وأعتقد أن إليسا عرفت معلومات خطيرة عن المنظمة اللي صنعت هذا الفيروس، وأتوقع أنها كشفت اللي حقنوا ليون بهذا الفيروس، عشان كذا ماتت على طول. ولا ليش ليون ندمان ويطالع باللاب نظرات مليئة بالندم؟ معناها هو تسبب بموت الصحفية إليسا أشكروفت، لأنها كانت تلاحق منظمة أو شخص تسبب بأن ليون ينصاب بألبس وتبحث وراه. حتى حروف ألبس لو نتلاعب فيها يطلع لنا جمل كثيرة ومرعبة. لايبوبولي ساكرايد، مصطلح حيوي يشير إلى نوع من الجزيئات الموجودة في جدار خلايا بعض أنواع البكتيريا، وهذا مو صدفة. كابكوم اختارت هذا الاسم لأنه مناسب لهذا الفيروس. المعنى الثاني لاسم ألبس هو نظام تحديد المواقع، ولكن يستخدم داخل المباني، وهو يشبه أو في مساحات محدودة. 4 في القانون والطب. قانون مشهور خاصة في أمريكا يتعلق بالصحة العقلية، سعى قانون بيترس والآن شورت قانون LBS إلى إنهاء الإيداع غير المناسب وغير المحدد وغير الطوعي للأشخاص الذين يعانون من اضطرابات الصحة العقلية، كما أنه أقر الحق في التقييم والعلاج النفسي الفوري في بعض الحالات، وهو يشبه أو في مساحات محدودة. طيب، إيش نوصل من معنى هذا الكلام؟ نوصل إلى نقطة أن فيروس ألبس ممكن يكون بسبب اضطرابات صحة عقلية، مثل توهم وجود أشياء غير موجود أو تذكر أشياء من الماضي قاسية. يعني ليون ممكن يعاني من اضطرابات عقلية صحية وأثناء اللعب به في اللعبة بسبب ألبس. وأيضا تهور ليون بالتريلرات ال4 كان بسبب ألبس. وبعض الأحيان يجيه اضطرابات عقلية لأنه ينشط بعض الخلايا بالجسم، وبالتالي يصير ليون قوي وكأنه باتمان أو أي بطل ثاني خارق. واضح أن فيروس ألبس راح يكون أقوى فيروس بسلسلة Resident Evil. طيب، مين راح يعالج ليون؟ طبعا هي جريس أشكروفت ما غيرها. الحين بعطيكم أول دليل يثبت هذا الكلام. اسم جريس يعني جمال، نعمة، النعمة الإلهية أو البركة، ويرتبط بالصفات الإيجابية مثل اللطف، الرقة، الأناقة والجمال. أصول ومعاني أخرى لاتينية: نعمة الله أو الفضل والبركة. أمازيغ، يعتقد أن كلمة أجريس تعني جليد، وفي اللغة العربية قد يفهم كمغروس أو ما زرع في الأرض. جريس، هذا الدليل الدامغ اللي يثبت أن جريس تملك فعلا علاج ليون من فيروس خصوصا جريس معناها بالعربي غرس أو مغروس، يعني نضرب مثال: إبرة انغرزت باليد، مثل لقاح أو أي شيء من هذا القبيل. وهذا أقوى دليل يثبت أنهم بيصنعون لقاح من يد جريس لعلاج ليون من ألبس. والحين نجي لنقطة تاريخ 27 فبراير، تاريخ صدور لعبة Resident Evil 9 ريكوين بشهر رمضان الكريم. الغريب بتاريخ 27 فبراير إنه ارتبط بحوادث صادمة ومرعبة صارت بعالمنا الواقعي، وهذه الحوادث مرتبطة بالصحافة. حطوا 1,000,000 خط تحت صحافة
في ريزيدنت ايفل 2 ريميك في بوستر عليه صورة شرطي مكتوب عليها عام 1997. لو نشوف ايش صار بهذا العام من حوادث بعالمنا الواقعي راح تندهشون فعلا. طلع في حادثتين صارت لصحفيين بقصص شخصيات مهمة. أول قصة غامضة صارت قضية الصحفي خوسيه لويس كابيثا الأرجنتين. هذه الحادثة الأغرب والأكثر صدمة في عالم صحافة لعام 1997. ماذا حدث؟ في يناير 1997 وجد جثمان المصور الصحفي خوسيه لويس كابيثا متفحما داخل سيارته بعد اختطافه. لماذا هي غريبة ومهمة؟ خوسيه كان قد تجرأ والتقط صورة سرية لرجل أعمال غامض ومؤثر جدا في الأرجنتين يدعى ألفريدو يابران، الذي كان يفتخر بأنه لا يوجد مصور استطاع التقاط صورة لوجهه. الأثر أصبحت صورته والعبارة الشهيرة لا تنسوا كابيثاس رمزا لحرية الصحافة في أمريكا اللاتينية. وأدت الحادث إلى فضيحة سياسية كبرى سقطت على أثرها رؤوس كبيرة. 2. المصورون في حادثة الأميرة ديانا. رغم أنهم لم يموتوا في الحادث إلا أن الصحافة العالمية تعاملت مع موت المهنة في تلك الليلة، ومع ذلك هناك تفصيل قد يختلط على البعض، وهو وفاة جيمس أندرسون، وهو مصور باباراتيزي فرنسي مشهور. كان يشتبه في أن سيارته فيات أونو بيضاء قد احتكت بسيارة ديانا قبل الحادث. الغرابة وجد أندرسون ميتا في ظروف غامضة داخل سيارة محترقة في عام 2000، لكن اسمه ارتبط بالصحافة عام 1997 وبكل نظريات المؤامرة التي تلت الحادثة. يعني نطلع من هذه القضايا الغامضة الواقعية إن كابكوم ما عندها شيء اسمه صدفة، اختارت هذا التاريخ بدقة تامة وخلته يناسب قصة وأحداث ريزيدنت ايفل 9، ألا وهي الصحفية الاستقصائية إليسا أشكروفت. حتى إليسا كانت تعرف بالتريلر الثاني، تقول إنهم قادمون، وكانت تعرف إنهم يخططون لقتلها من أول، وهم نفسهم اللي حقنوا ليون بفايروس ألبس. فعلا كابكوم مدهشة بربط تواريخ صدور ألعابها بالواقع. الحين نروح لنقطة البوسترات حقة الأفلام اللي موجودة بريزيدنت ايفل 3 ريميك واللي غفل عنها كثير من الناس. لفت انتباهي بوسترات أفلام كثيرة مرعبة، ومنها بوستر هذا الفيلم واللي عليه هذا الشخص اللي يشبه فيكتور إديت. شبه بسيط لكنه مو صدفة، كابكوم معروفة بأنها تربط الأمور ببعض. والحين نجي لنقطة جيل، وهل ترجع بريزيدنت ايفل 9؟ الجواب نعم، وعندي الدليل. لو رجعت جيل ما راح نلعب فيها كثير مثل جريس أشكروفت. دليل من الحدث جيل فالنتاين راح ترجع لريزيدنت ايفل 9 من الحدث اللي نزل من 8 أيام. حطوا فيجرز أو ستيكر لشخصية جريس وليون، ومجموعة من استيكرات ثانية قديمة لليون وجيل، وستيكر ليون اللي من ريزيدنت ايفل 2 ريميك على الجهة اليمين بجانب ستيكر جيل فالنتاين. فهل هذا تلميح ان جيل راح ترجع بريزيدنت ايفل 9 ريكويم وراح تساعد ليون بمكان معين؟ هذا تلميح غريب من كابكوم. كل جيل فالنتاين من ريزيدنت ايفل 3 ريميك في مقطع لها بحسابها انستغرام قاعدة تلعب سايلنت هيل وجالسة تقول كلام، وذكرت شخصية ليون كندي وتقول ان البطل في سايلنت هيل الاب يشبه ليون، وتقول ليون بطريقة كأنها تعرف سر يخص ليون بسلسلة ريزيدنت ايفل، وباين من ملامح وجهها انها متحمسة لشيء معين. طبعا هذا مجرد تحليل وتوقع مني، ما في اي تأكيد رسمي منها، لكن عندي نظرية ان جيل راح ترجع مع الشخصيات القديمة من ريزيدنت ايفل 2 مثل كلير وكريس ريدفيل والشخصيات المعروفة من زمان. طبعا بيجوني ناس بيقولون انت تتخيل انك تشوف تريلر خامس، خلاص اللي هنا يكفي. ردي عليكم لا تستعجلون، لأن عندي دليل
من نهاية الحدث، وهو كلام ناكانيشي بنهاية الحدث، واللي قال: هناك المزيد مما أود مشاركته معكم، أأمل أن تظلوا متابعين إلى وقت الإصدار الرسمي. راح نشوف بعض التسريبات لريزيدنت ايفل ريكويم 9. ممكن تصدمنا كابكم بأنها تطلع شخصية قديمة محبوبة مثل جيل بأماكن معينة. أما التريلر الخامس أتوقع فيه تريلر خامس بنسبة 60%. أما موعد صدوره عندي 3 توقعات. التوقع الأول أن التريلر الخامس اللي راح يضم بإذن الله تعالى جميع الشخصيات القديمة راح ينزل قبل موعد صدور اللعبة بيوم، يعني في شهر رمضان، لأن كابكوم سحبت شهر بعد التريلر الثالث لريزيدنت ايفل نزلوا حدث عن اللعبة. عشان كذا أتوقع كابكوم بترجع تسحب شهر لين قبل موعد صدور اللعبة بيوم أو أسبوع ينزلون التريلر الخامس. التوقع الثاني أن كابكوم بتنزل التريلر على فجأة. ممكن تصدمنا كابكوم نفس ما قال ناكانيشي أن ليون غير مناسب للرعب، وفانز ليون فهموا الكلام وحسبوا ليون ما راح يطلع بريزيدنت ايفل ريكويم، وفجأة ظهر ليون. لذلك أتوقع مو غريبة على كابكوم تسوي كذا وتصدمنا بعودة شخصيات مهمة وقديمة بسلسلة ريزيدنت ايفل، لأن كابكوم مستحيل تتخلى عن أبطالها بهذه السهولة. التوقع الثالث والأخير أن كابكوم تحتفظ بالتريلر الأخير وراح تحطه بحدث بأمريكا وتصدم الجميع بعودة الشخصيات القديمة. ليش يا محمد؟ لأن كابكوم سوت كذا من قبل، سوت كذا بالحدث اللي عرضوا فيه التريلر الثالث وصدمتنا بعودة ليون. توقعت كذا بسبب خبث كابكوم، كانوا محتفظين بالتريلر الثالث وقت طويل بعدين عرضوه بالحدث السابق. والحين راح أعطيكم نظرياتي المتواضعة عن جريس أشكروفت. أنا أشوف أن جريس مو مجرد شخصية جبانة، من اسمها واضح أنها راح تكون نعمة كبيرة لليون وبتخلصه من فايروس آلبس. وأشوف أن إيدا وونغ راح ترجع وتساعد جريس أشكروفت وليون كعادتها. لكن عندي نظرية مرعبة أن فيكتور إيديت راح يتخلص من إيدا وونغ. أتوقع أنه يعرفها لأنها ظهرت كثير من الهليكوبتر، وأكيد الأعداء بريزيدنت ايفل 9 ريكويم أكيد أكثر ذكاء مع محرك كابكوم الجديد. يعني ما في شيء اسمه يا عيدة بنت غماش تنقلي بفندق رينود على راحتك، لأن الأعداء بهذا الجزء أكثر رعب وذكائهم مرعب مو زي قبل. وعندي نظرية ثالثة تقول إن في صلة قرابة بين جريس أشكروفت وجيل فالنتاين. السبب اللي خلاني أبني النظرية مو عشان التشابه الكبير بينهم، رغم إن الشبه الكبير على فكرة بينهم دليل قوي ملموس، لكن خلوني أصدمكم بشيء. ممثلة شكل جيل فالنتاين بالنسخة الكلاسيكية الأولى اسمها جوليا فوث، ركزوا في اسمها جوليا فوث. والصدمة الغريبة أن ممثلة شكل جريس أشكروفت البولندية جوليا برات اسمها نفس اسم ممثلة شكل جيل فالنتاين القديم جوليا. وهذا التشابه بالأسماء مو لعب من كابكوم، انسوا يا حبايبي انه يكون لعب من كابكوم، بل تلميح واضح ان في صلة قرابة بينهم. عندي نظرية رابعة عن جيل فالنتاين، وهي انها بحكم خبرتها بالفيروسات قد تساعد ليون بالبحث عن اللقاح لعلاج فيروس آلبس. الحين يجوا الناس ويقولون انت غبي، لا تستعجلون، اوكي؟ جيل فالنتاين تعرضت لفيروسات كثير، والغريب بالموضوع ان جيل في ريزيدنت ايفل ريفليشن الذي تدور احداثه على متن السفينة المهجور كوين زونوبيا، هذا الفيروس اسمه إبس. النتيجة المصابون بهذا الفيروس يتحولون الى وحوش تسمى أوز، وهي كائنات رمادية لزجة مشوهة. المرعب بالموضوع ان اسم هذا الفيروس مشابه جدا لاسم آلبس، الفيروس اللي انصاب به ليون. اسم فيروس جيل TABS، واسم فيروس ليون ALBS آلبس. احذفوا حرف T من اسم فيروس جيل وخلوا إبس بهذا الشكل، والحين نحط اسم فيروس ليون من جنب اسم فيروس جيل. إبس آلبس تشابه مجنون، وخصوصا بحرف S
وهذا مو صدف، كابكوم ربطت كل أجزائها القديمة بالجزء الجديد Resident Evil Requiem. أشوف إن في سر خطير بين ليون وجيل راح ينكشف Resident Evil 9 Requiem، أو ممكن كابكوم عندها رأي ثاني، يمكن Resident Evil 10 تكون هي اللي تكشف سر ليون وجيل. لكن هذا مو معناه جيل ما راح تظهر Resident Evil 9، بالعكس احتمال 90% تظهر هي وجميع الشخصيات القديمة. أختي عندها نظرية، وهي أن كريس أشكروفت في صلة قرابة بينها وبين آش. طبعا النظرية أعجبتني وخلتني أفكر، ولقيت أدلة كثير تثبت هذه النظرية. الدليل الأول وهو اسم أشكروفت. اسم أشكروفت مرتبط بعوائل كانت تملك أملاك كثير في بريطانيا. كيف هذا دليل يا محمد؟ السياسيين، رئيس أمريكا سياسي، رئيس أمريكا اللي اختطفت بنته في الجزء الرابع من ريزيدنت إيفل وليون راح ينقذها اللي هي آش. هذا الدليل الأول. والأدلة الباقية تشابه كريس أشكروف بشعرها زي ما ذكرت لكم من قبل، ووجهها مع آش، وهذه طبعا أكيد مو صدفة، تشابه مجنون. نزل جيم بلاي لليون كامل ولعبوه الناس وجربوه، وفي لقطة مرة مظلمة ومرعبة بين ليون وكريس، ولما كان ليون يبغى يقرب من كريس أشكروفت، في واحد اللي هو فيكتور إيدي ضغط على زر ونزلت زنزانة تقفلت بين ليون وكريس أشكروفت. وهذا المشهد صار مع لما كان ليون يبغى ينقذ آشلي. إيش تبون دليل أقوى من هذا الدليل؟ واضح.